تشكلت هو كان هذا سنسلن ذا غورميس نتمديت بواساكات سيد نزوير سوم سلاي غاف ثطفا ماس بوعزيز يتشبيب إقلان ذا قال مزوارون وموسون أكال مد ساول تمسول نايجا دارميين يضلي يرزار غرسن جمانت الساقي ذا غنا ثوزي بواساوغار نسالن غاف وين ديضران يذنا ماس أحفيظ مكدام نتا وين يتمسلين سيسم نموسو أكال ذي تزورا ماس مكدام ثنميرثي مثل مدى رضا كاف ثغرنا وكنا دار فكراني استقسينا ذي تزورا استقسي أمزوارو ما تساعد أغار نسالن إنقورا غاف تطفايقين ماس بوعزيزة تشبيب ثنميرث جمع فريد ثنميرث اي بي ار تي في فون عروضاكي تفكايا غداوال يوكنا المسلايا ثقسيطاكي يار ثقسيط يقدران يظل ذوساكي ازول يقاضي ديس حسيسن ازولو كي قبايلين اندملن ثقسيطاكي ذوار فرو ذوار فرو نلا ذوساغ ذي مثلا بوعزيزة يتشبيب بذنتسان الكورديناتور ناسيونال دو موفمون أكال نزران ذا شو قدران قلاغ تواشو التنس يمين بوينت سلخدع يغلن الخدع ماشي ذي غلن اللمان ذي غلن نطراض يغلن طمحقرانيث ثجايريث بوينت ذاك الخيس كالخن سي سكون ابل ان guet-apens. C'est un guet-apens. Quand on convoque un individu et l'individu se présente, on ne l'arrête pas. En tout cas, on lui signifie son arrestation par un mandat d'un procureur. Or, ce n'est pas du tout été le cas. J'ai maintenant Bouaziz Afendi الحبس الثورة مثلا ذي المندا d'arrêt donc نزرا باللي اساكي خذ من une perquisition خمس خذ من une perquisition ذا شو لا perquisition تسمى جا الدارميين قد زمشتيغ باللي نغان 127 قمذانين قبايلين ذي 2001 20 يسقسنا ياكي جا الدارميين نغان ذي ثمور تقباليث توقيثن 20 سنة مازال السروثن فغن سيطاق فغانا دوغال نسيت زوليغث ثورا غتاوين ركازنا تولاويننا يون إلا أدوثغ سلق صح أدوثغ الجهد ذي الفطلاقية أفرشان إلا تخدم الدولة تجايريث الدولة الفطل الدولة تمحقرانيث ذي ثمور تقبايليث غافي مغناسين تمغناسين قبايليين إناياس الوناس ماذا كوميسار ما يفد ضد قبل سلقد ميزري غا عرقوبي ويصفى بوعزيزو تشبي استقبايلي ثاكيس نقار ذا ركاز أسرثال 30 سنة يجي يتناضحها في قبايلي يتناضحها في مازيغ يتناضحها في زرفان بومدان وري اللي ذي مشبل وري اللي ذار فراف وري اللي ذوين يزغزغن ذيون يسعن العقل ذيون يفهمن ذيون يتصربان ذيون يسنناول ياك وزال الساقين جا درميني جزائريا ونسعى لنا الزرف روحنا لثمور ثقفيلي خاطر إلا وسي في ذمن جارانا ثمور ثقفيلي ياك ذو ذابو جزائريا ومن بعد إجا درميا إلا وسي إذا من جارانا وري لقارا دقارفن ثبور أم نار تبورث ثقفيليث الساقين لا رفذن الرش يسلي ظلي بوينت قثع ذي المؤمن وسنة عدان دي فقايث ذي القصار أتسلقاظن والفيروان إلاق ثمور ثاقين أجا الدرمية قين العار ياك تمور ثاقي كان مخصار إلا قد حبسن استغولة الفطلة كين إلا خدمن ثمور ثقبيل خطر ورث السفوغارة خطر تغرست نزيزوان إلي ياس من تين تيمس إلي من تين. Moi je m'adresse aux autorités algériennes. La Kabylie vous a rejeté 3 processus électoraux. Il y avait un vote pour la présidentielle de Tebboune imposé par l'armée. La Kabylie a dit non.
Un an plus tard, il y avait un référendum sur la Constitution. La Kabylie a dit non. Il y a une semaine, la Kabylie a dit non également aux élections législatives algériennes. L'État algérien, institutionnellement, il doit partir de la Kabylie. Ce n'est pas moi qui le dis, ce n'est pas Bouazizi Ouchbi, c'est la Kabylie qui dit basta. Vous n'êtes, le pouvoir d'Alger est illégitime en Kabylie. Maintenant, il procède par la manière forte, par la répression, par la violence. Nous n'allons pas céder. Nous n'allons pas céder. Bouazizi Ouchbi doit être libéré immédiatement et sans condition. Bouazizi n'est pas terroriste. Bouazizi Ouchbi n'est pas mafieux. Bouazizi n'a pas importé une tonne de cocaïne en Algérie comme l'a fait le fils de l'actuel président algérien. Bouazizi Ouchbi n'a prôné aucune violence, aucun terrorisme à l'État, à l'encontre de personne. Je rajoute un deuxième mot, je m'adresse à la famille de Mas Bouazizi. هذا حضر يوث خامس. عشان يتفق سي طاقي وسنجاجرا ثالوث بوازيز وتشبي ماشي ناس تشبي. بوازيز تشبي ذميس نتقبايليث ثمور ثقبايليث اك ذميس اشالوث يتجاجرا اقلا نسعى مستانن نسعى مدوكان نسعى مغناسن نسعى مسجرن لا يتسزلن الا ثوفغا على ثدن السوفا سيثو الشار امصفط لينا كيشانا الى يخدم البطل ذي ثمور ثقبايليث. هذا قبل نوغال رواية في كتنادناك دارا استقسيني الناس قلين كشي كتمسلين سيس من موسو خيال يسالني نقرار ثمدي ثقيا في ماس بوعزيزي Ouchbi بثني دروح نسخا من سن خمن بيركيزيسيون وإذا غادي توالينا كثورة وزري غرا ما إلا يدايد ما إلا بين تنوثو بينا أنا نروح نوحل سنتسجل دي تيزي وزو. الوغ ذي تزوارا وروح عند غورس تروح عند ثربع في الجدارميين يافي سي لوندروفير لو 18 الجماعه عدان روح ندار ثدارث روح ندار ثواقور نسا ذي ثخيوانت بوكفيل ذي الجواهي نميشلي وروح ندار ذينا تسنا سيركلينا كثدارث سيركلين ثدارث من الوقت العسكر من الوقت فرنسا سيركلين ثدارث ولا شتوفغا ولا شنكشوم ساول الناس انا ساقلان تنادي الفلاني يروحت ولا راه ذيون يتساقوذن ذيون يتفرن يروح دي ناس دا شو تبغى مقلي ذاكي فكانس شكثياكي فكانس لا كونفوكاسيون اننا سي قد روح ذا غورنا السنيه ça veut dire tout a été fait pour dans la précipitation la convocation le 18 نثني ال 18 يروحن le 18 جوان يروح تروح ثربات الجدرمين إنا ياسن نقلي ذا قاوي تشيد يوريو قاذرة يزرب اللي وسعد شو خذن باين نديرنا باين يشمثن أكن يشمث وذابو غزايري الناس نروح نمشاور مسفهم ذوك موسو اشال اليونس بور اون كابيلي ليبر ذا موسو يدولو لن ذي سبتمبر 2020 لازيك ذو يركان الرافد ذاكال ايوا كنا نحبس طراذ شرا يمدو كالكني نبغى انا لي ذا ساوني وكنا جذو ذا قبايلي ديار اولين السيمانيس ذا غرفه قبايلي راه يضبرنا في ثمور قبايليث غرفه قبايلي ناد بلي الدوله الجزائر ذا قلت تبغي غاره ثورا الا قبايلي نادم لينا الطافله غادنيني غنمشي ناخذ مقارو ثمور قبايليث ياكو الحرسه كي دغلي الدوله الجزائر فلاله يروح يدايل سن مسفهم الناس يكوت السلاغ دو ساعه شويلان يجنت ذا رايض يروح يظل في 9 الصباح تسمى 10 نداهي انا سابوسانو ديفانار الخباريس نساوى اللي قال لي قدان يدز ثمثنيس يمدوكا لي مرا ولاش الصباح كيش انا رانتيد عندي ذي الكازارنا جاردرمين بوين ونطفن une section de recherche apparemment. Donc une autre brigade s'est présentée aujourd'hui au village pour perquisitionner. Donc nous avons خميس خمبوث مثنيس تدارثك شبولنت هبولنت شو تنادين مزرارة
واش هذا شو يوفان وغالن يداد يدسن افيكتيفمون دونك رانت اقلا ديما ستانن شرا لي زافوكان ما الا الجزائر تقدر القوانين اللي تخدم الا قاثيزار ومستان الا قاثيزار لافوكا ثم ديثاكي هاث يزمر اثيزار لافوكا نغسين نشجع يمستان راه ثيزرن ذا شو كان سي دو l'arbitraire pur et dur. C'est de l'arbitraire. On convoque quelqu'un, il se présente, on le prend et on l'arrête. ماشي ذاين يدان القانون ماشي ولا شك ذي القانون ذي الدونيثي مرة ميم ذي لا كوري دو نور ولاش الشوالاكي. ثورا ما إلا الدولة الجزائرية تبغى ذا ثعفس نغا ذا ثرز ثانور تزميرارا. هذا وين بوعزيز نغا ذا وين حفيف نغا ذا وين اكس ايكغيك زاد دونك كابيلي ينايس معتوب ينايس غاس ما إلا وين مثلا ظهرن ويا ثمور تقباليث وثشنارة ثمور تقباليث تامور نتجراولا ثمور تقباليث نتسافي دي حلانا شالاقين الجزائر اشالاقي ذا النغ ما إلا الساقين إمصباطلين الجزائريين دولة مصباطلي تيسور نستعرف راه ورنستعرف راه تبغى ذا حقر إذا نكون يقصوف عن فرنسا إلا قاد تزرن كون يقصوف عن فرنسا يجي نكون يقصوف عن التركيين نكون يقصوف عن الروميين وزمرنا راه ذا عابسن أدنو غالا ثقرا بوغميس غار ويار نمسلايغ ديال ثم دي ثقي دغا قبل أغمي ساقي لو كذ ما صاحبي في مقدام يتمسلاي سمنو موسوباكال أما غاثوط فايقين ماس بوعزيز يتشبيب ناو غار نيسالن تموغلينو موسون سنسوماتا أروين ضارون ذي ثمورث نلجزائر ذا الحرصة كي ديتيلين غافي مغناسن الحرص ضزميكا كي مازال يتكمل شكون هارث مدي ثقي تصني سالن ديفانن غاف كرا تطفيوين غاروي ذا غني مد الساولني وكان أذا سنسلن يمسولتا وذي ثوب تساوينتن وخام نشرا ومزرفون إكزميت ذي راي تيكوال أثنيار ذي الحبس العظيل ناغ أسني دي سراحة مذيا ثم دي ثقيفان دي سالن غاف تطفى ديوني المزيو مقارن رشيد حامل انت دارث نعزوزن قويث مكلا اكتفان غار ثغيوان تنشعبت ذي الولاين بومرداس المزياقي توسنن ذوق موسو عرفان ساو الناس دي مسولتار ثم دي ثقود دي فانرا ما إلا سرح ناس دنغالا كيف ذي بومرداسيون ومغناس النظام غربي إبراهيم توطف نتاس 8 ذي جوان إعداد ذين كان رانت ذي الحبس العظيل إما ستان نرزان نشرا معنا أرثقارا أم زرفون يراد أراينس الناس إيه أمغنا ساقيا ذي قيم ذي الحبس العظيل قراجو نسعدينس ذات بومزرفو تسمكتا خلال الطوط في وين داغان إدي لنا ما ذي الجزائر ثمنا الجهة نمالو غارو سمار نتمور ثم ذي سطيف ما ذي ثمنا ذي النظام ذي بوياقين والمقارن مراد هاشميين سوى الناس نالق ديونهم داكلين سداغان شويطار رانتن ذي الحفظ العظيم ممضى ديبو ذي ثمناط عين زال ذي الولايه نصطيف كيف داغان ثلاث وطفا لهادي لاسولين يتوسنن ذي الجزائر ثمانه ثلاث غا ذا عقال ذو قموسوني نسوثار نسرح بوذي تواطفان ذي فدي غار ثما بوذي ثرفذ ثم السلطه غار ثما نتواشولين نسن لهادي لاسوليه ذي لين دمنت ثم دي ثبوساكي ذي الجزائر ثمانية لكن ذا عطاس نظامي توشرعان أما ذي ثوفيرت ناغ ذي ثمنات نشلف لك ذي الولايات النظام نتمورث الجزائر نقدر نشتاقي ذي ثالثاقي نمسون أغرفا ذي لوان إذهين طاس نوستقسي كثوري تكميلا عفطوط في ويناكين إدي تسيلين من أرز قلنا راه نغماسن مغناسن إسداوانا إما ستانن مذيما مسلايد كان عف مسا فاتحة بكيرين ساف جيوث تواشولت ثغرة وليوث مما فافاس ذا مجاهد يما سدا غانتا مجاهد تتواطف ذي ثلاثنين طراذ تيغرا ولا 54 62 وتسلما ذي تسداويث دمنسي مسولتا ذي تزوارا ودي فان كرا نسالي فلاس قال احتش ذو السوتار وفان كان غريفا سن سلطان غاردا فيو ويسالن ديفان تصبحت بوساكينا داك نسيغز في الناس ذي تاساس ذوك خام جيم سلطان بلا شك تساعدين قشرا في ساعتين ديت دون كيف داغن طاس نظني توطفن من مسلايد كان غاف الحساب يدي فكا وغليف نتخدمت نتمورث الجزائر يدو بيت كوبانيت نتغمسا فيقد مسلايد داغن ثغمسا للبايليك ديال
الجزائر 35 قمذان قلنا كثرة ذي الحبس لاضيل كرا النظام نزلنا 10 دوث اساس تغضم ثم بعد ميتشواطفون ذي ثلاثنين تفران تغف تجمع ثغنوثنا لي زيليكسيون ليجيسلاتيف ديلان 12 ذي جوان اعدان ذي ثمورث الجزائر ذو الغو ناض نسرابس بغليف نتغضم 35 اثناء ذي الحبس العظيل 10 سرحنا سند معنا تتسيليد ثاسس فلسن وكيد الحساب يتفكان سرابس الدوله انا كاردا غن الحرصه كيف يجد تمسلاين امغناسن تمغناسين تسمكثير ديما امغناسنا كي السوتورن ثكسان الحرصه سراح المرا بويذ لو كنتي ذي لان يريفاسن تغضم تكسان الحرصه في الخدمه ما تساغمسا ناغ ذوك لي وين توتسي وين مقارناس يسف كوالا ذي اللين ويت كان اولاش تعدي فاين لان ذا الصاروف نغاين لان ذا ميزان ما غاف ثمورث نا تغليس ذوين النظام متسمسلا غاف خمسه مازال السوثاري يتكملي وكن ادي لي وسراح نربح كراش انغماس ليبرتين يقلان ذي الحفظ ذي ثمناط ثمن غاس تيجي تسواطفن اس 18 ذو قور افريل اعدان قريب السنه وبظن ثوره سين وقورن سي ميقلا ذي الحفظ العظيل ربح كراش دوكالينس مغناسن تمغناسين ذي نغماسن تواشلتي السوتورني وكان اسيد سرحن بلا الثمنتال ديما ذوين يرزان ثغضم وديما ذوين يرزان الخدمه نتغمسان يفان ذاك السود منصيف من بعد يمد السولن يمضبران التلفزيون مقارن الحياه تي في ديوبين يونو ذيوني لوك نور الدين تحمودا مسم كولونيل عميروش فلاسي افوربي يد يغال ماسا يتحمودا الوطا السلومور على دغا في لوفان يمسليدا في الامير عبد القادر افكرا النظام لا رافنا تسقى موتني دي لها اساس بوحليشينا راديو تلفزيون ذي ثمورت الجزائر سولن دي برناكي الحياه الثقاره سنحفسن اسوفا باهلنسن ذي ثمورت الجزائر غير 23 لوك 29 ذي جوا من بعد ناخذ اين دينا نور الدين اي تحموده في الامير عبد القادر وغير نسلم بلا شك ستلقيها فياكي ذين الديفان في ساعتين ديس القضاء انقيم ديما ديك سال تمورث الجزائر تيكل تلقى النحار تمورث القبائل شكو اقلا ذي ثالث انتقر تفسوث ذي ثالث نونفذو ويا الاسكواس ما داوض ثالث قال دا 18 دي افريل غاف توزير كل تفسوث لوك ذو نفذو يتسيلد وسمكثي تسيلي انت تجميلين 20 اسكواس ناقي ثورا قريب يالاس يتسيلد وسروسون تموقين تنيجيكن عفيز كوان قل مزيان يغلين دي سفلان يجي تسوان غان صرصاص نيجا درميا ذوك سكواس 2000 ويون مسلاي ديضلي غاف تجميلت على دغا ثملي ثيك التمزواروث لاكو نفض ما يمس يوسف سادات تدارث تماسيث في زيوزو مسلاي ديكو السنه قاعدان غار ثواشولت ميسالتين ذي شمينين هذه قريه سيدي عايش ذوطس داغن قل مزيان نظن 128 غان ايجا درميين غان مان قطس تخزافيين ماتيث صرصاص تيكوال سي كاميون ثيكوال ذاين النظام السجد نولي كرا تجميلين النظام غا نوح ذي تزوارا غا الوقفو تجميل اي غوغالن يا رزوق سليماني كتوانغان الى ذي العمريس 26 نسكواسن يظلي امولانيس ويثي قرفن ويثي سيدي شفان اطاس بيذا هاث اورثن السينارا 20 نسكواسن ياكين ثورا تسيكين ذي تجميل تخلاني مغانا سنداغا ناث وقفو يديرزان غاردينا. وسامازال كوني غنطالب يوكل ويدين غناد عدينا لا جوستيس راشاكي وغلينا راه خاطرو كرنا فغندا في زرفان نسن اين يضران في سوتا بركات لاكو كوفو لو 18 le 19 juin c'était on était en état de guerre qui راي يوكو يفردان يكفرل les forces de répression comme Tarabaj ils se sont comportés comme des forces coloniales. ديما سليمانة ترحم ربي نحس ولا شيء غورنا يا غابو ذميس نسوت الحقوقيس نين غانا كي لقد عندك لا جوستيس
نكيد وتمس نرزوق سليمان يموت لو 18 جوان في 6 مديت في 7 في 8 كنا غادي يقول الخبر ساخا منا يرسد الرهبان كوخا منا لين وز تماجيني دارا كويس اسمي غادي يقول الخبر يسبلي كيموت يفغى العقل نكون ونسامح حاره مثل غان اما ساعه مزكا نكون جامع نتورا شاكينيا كل سكواس نتمكتايثنيت كل تسويح كل دقيقه كل ما زرع لا فوتون سليمان غاتي رحمه ربي غاتي دمكتيا تجرح تساو فلاس كي كانك ساعات وتماس لان 3 ويتما حرز ربي 3 يسن شنو ندينا رحمه ربي كاين سليمان كيذا الوسيو يموت 28 سنه قال عمريس ساكن كيدير دال نسار الدوني ثمي قاضنا لينا كيف فغند في الحقوق نسن نكون ثمورتنا وين دينا الحق سواء غنغنا غتقارنا للحبس كي ما سنيفيس رمضان يموت من 6 جوان لو بريمي مارتير داك يقبو 20 سنه يا داول كانت ندي قارن داك موش كانت ندي تدرن 20 سنه د لا سوفرونس نكون لي فامي دي مارتير نورمالمون لي بلو بليسي لي فامي بليسي غراف يلي وين داش يدي طفال لا طونسيون وهذا السكر وهذا لونغواس ذا نيوز تسوارا خاطر الجرح مقرطاس يعني لو كانت اسم كثير يعني نقدران السنه كان 18 ذي جوان في 6 مديت ذا كنيزات لوتيل البالاس نكونين لا اون ريونيون داخل ميزون داخل سونتر كولتورال نوتي اون ريونيون بور بريباري زعما نخدم لي كوميتي دو فيجيلونس يقول هذا الخبار يبان كان بلي كوماسن يعني غالين وراش قفون صرصاص نروح در السبيطار نفاد سي اون سان دو غار فريمون سي اون سان de guerre. كي كريم الجاري السنخ سيتي لو جون يعني ولا زاتي بون il avait à l'époque وقيلا 14 ans 15 ans c'est une scène دينيغ داين يسمح العف سي بور سا كاساكينيا à l'occasion vraiment عندي لي ختورا bon je suis quand même قيت la Ligue des droits de l'homme je réitère encore une fois une commission d'enquête je réitère la vérité لا جوستيس فين يظهران خاطر الساكينيا وين يقنغان كريم وين يقنغان عبد النور وين يقنغان سليمان ils n'ont pas été jugés. كي خلافو جديو اللي غزي كذا عقال قمرسو العرش نبغى غادي نيغ ذاك النيغ ذا شي صوض نرمي راه شاكينا تمتاث نرمي نقنا راه شاكينا ترقيت انتيموننت الجزائر اخرى وإذاك يطفن الساقي ثامور تطفن سي 62 رمي ذا الساعة. البابا سن كريم سيدهم يموت انجليزي في المدومي الان توث 18 جوان كبالاس امين تمين دوكاليس سواء دوماندي لا جوستيس نصح تقوي دينغان الى قد وجوجي ادي بان الحق شاك دينا كيليوم الطلب غير في الحاجه كان ولا قرا نتسوي كذا يموتنا كاكيا أين موتن فيكتيا موتن بور اون كوز إلا كون فا كونتينيي الكومبانسيون باسيفيكمون ولا قرا نروح نمثل لي تشيلف بريغاد جوندارمري لا بريغاد ندالانسن نيكي كان كويا قلعني شاني وصل كلاف دونك سي سوفرونس ديجا ما جرح درين دي تون تسفر اخلات هذا ما كتسكسس الكلاف قلعني وجد ما بقى الحقوق الناس كان داخل أنا كل شيء يسلم الموت تحت ما الحقوق النار ما بطل يخدم في لنا خلاص حق ما أكيد عقل حاجة. نسحس مليح هذا رحمة ربي كرقوني موسى ندير في سوس تباركات. ندير في كربي شفا مازال لي بليسار ساكينيا لأن يمذلنا راه ساكينيا وحلينا راه مازال يمذلنا راه ساكي تداوين نسحس مليح ميالتي قلت راه دياوض الوقت ساكينيا صبي دار لكن يقارن كني الجراح يغازي رنو وكي إذا سمكتي وكن كانوا دتسيلي راه ثاثوث وكن إذا من نقل مزيانة قلت تروحون راه ظروف وكن ذا غان أكثاي نشفاوث نسن أدي قيم فلاس يعفو ربي سليمان رزوق وذي يعفو مرة يوذي يروحون ذي السفلان غد نتا اللي ثنيت فسوث ثفركان تنسبع ذا راه في قفوي ونروبورتاج وتجميل النظام بسمكتي النظام فيون نيل مزي النظام فطاس قل مزيان يروحون ذقاث عباس مصباح عبد الكريم غا ثوا شولتينس مولانيس وذي في قرضن ذي المزيان تمناطن سن الناس تجميل تغلي ذقاثر الزينة صندي غلي ذقاثر الزين يحضر ذينا ومدا كنا ديما حكيم جرود داكون جات فام دغا روبورتاجك تزوار أهلا يسوان سليمان نوال سبير تيفي يدوسرني ديال زر غرناق كديما سنكريمو مي يموت 20 سنة ياكي سيما يموت
ثوران كوني هنكمل تكلينا غال الزاد لهنا ربي كوني دي مؤمنين كويت وديك بغانا دي الدنيا مرحبا يسن تيما تنتي قبايليين هربنت الدريا نسنت في الدريا الحلال الدريا قرقاز العالي الدريا تلاوين العالي هلو كان ربي اختي عن تمورت لتا تمورت النق ما تشارك راتيلي لتا تمورت النق هتا فوق الجنس هتا فوق ثمور العالي هتا فوق ثمور تبرانيين الساقين ذاس كسمكتين انت من غوث نجمة كريم مصباح عبد الكريم بمقارنة كريمو يتوان غن لو 19 جوان 2001 زيت في سويت باكيانت ينغاس وذافو غامس باطلين يموت غاف يغلي غاف في سمازيغ يغلي غاف في قبايليس أمن تسنك في ميزا أما ثمثنيس كاينين ذو تمس مارتير يغلين مصباح عبد الكريم منقى كريمو فاون دنيا عسلم منون صحيت مي دار زامغورنا شدنيني أقلغ نكوني يوثا منك أقلين لا ميم دولور مسنين كنين يجي قموس أما ساقي ثقيتو قفدل دونك لا جوستيس قنيثين غان ويتو حساب غان ذاك حقيقي قرح مليح ولاش لي باروليك زمرن اد اكسبريمير ذا شي كلا نقوليو كريمون يجايا يغلي افتموكثيس يغلي تالمون زعما هذا ولاش شو الهضور سير دي اكسبريمي غاين الا نقوليو اثي رحمة ربي وذي رحمة ويدي يموتن اكو ذويدي قغلين كيف البرانتون نوار زوارون دينا زول الفلوان نشكر عطاس بيرتيفي ديال جانغورنا ساقي ديون واس الحزن 19 جوان شمت شواق الحياتيو المغناغي ثيسيس الساقي الله جواني يجي قغلي مصباح عبد الكريم إلا ذيك ما تو الله يبارك ثاني وغال ذمي يسعى 20 سنة قل عمريس يجي قغلي يجمثنا شكال رشيد يجي قغلي سيدنا يجمثنا سيدهم عبد النور يجي قغلي يجمثنا نخوالي عبد النور بلا ما نشوف يجمثنا في سرمطان يجي قغلي نسي جوا بقى رويس كان يتقوين مسكين الكواريس ولا شيت بقى رويس يكتو أمطلن يخدموا دابا مهرجان لي جاراون دينير لا سول فورس كو جو كاروانكيني سي بيان في العروش سي بيان في العروش العروش يكحفزني جدرمين 5 سنين كلي بريغادو تفيرنا همي غير داير تفرنت كان كاي شغل سلخوف وما لا بوليتيك كاين والله العظيم ما كان اسبوار اوالي وكذا لي جاراون دينير يناون كريم وكرادة البطل سنيف راه نغثو ذاك ديون الحيف ينغايو ذافون بالسيف ما إلا يغفو خلاق وقاغتي اللي كشتاق ولاش تسمع ولاش كومبا كونتينيو اي مغرس نتفسو ستابركانت 2001 دايني جاي ترزين صافي 20 طون كني نتا تجميلت 20 سنة يمكن نتا تجميلت 20 سنة نتسمكتاي 20 سنة نتسرو هاتو حتى أخم من مصباح عبد الكريم أصف تسرون هذاك شما أخم من سنة ذا يمس تسرو شاك 19 جوان صافي 3 فوا تسغد 3 ans successifs تسغد أي ترزين ترى أخم من مصباح عبد الكريم هذا فغي يمس تسرو هذا فغي ثمس تسرونت هذا فغي ثمس تسرون إيوا وقان تسرو كان نتا لا تجميلت ذا الصح نقول 20 سنة دا سنر تجميلت أنسم كثير وين ترو
تجميلتي وكان ود تسيليرا ثاثو ثكني سينما طبلوناس قالنا ضاك ربو السنه في نسمكتي وين موت تكس شفايات ولا يغار لتكال فلاس تجميلت ذا غني شايبون عبد الرزاق شقال رشيد حملات حملات في القاسم مخلوف بوعلام تمايقين نثعباس سماثا يقروحن ذي سفلان تفسوث ثفركان وكنو تسيليرا ثاثوث غاف نثني غاف 120 128 يتوانغان ضوطس نظن إيجافن إلى أسمكثي أذي يقيم أكن يثيدنا ذي ثزورة ذا اسمكثي ما طبلو ناس ذا كان 25 دقوا وركي إن جواس الجماعة أزدث